اقدم ابو عروق بباب الشيخ، خال وليد المحترم. حبيبي الله يخليك حيدر. بدو روح لك اخويا. صار لك ايش قد خال؟ من 89 لي هسه. الحلو بيه ما يقول انا واحد عروق ويسولف وما أدري شو. هاي انسان على بساطته، والله يوفقك ويبارك فيك ان شاء الله بحق محمد وال محمد. الما عنده شنو؟ يروح الله محمد وعليا. الما عنده اي ثواب الامي وابويا. بيش هذا مع خال وليد؟ باربعة. باربعة. اني ما اشتغل بس عراقي نهائيا، عراق كله يعرفني. بس عراقي. بس عراقي. فقط. ما تعال وراي للسوق شوف شو اخلي، بس غنم ولي عراقية بس. لك خطيه والله خطيه، لك انت قاعد بالبيت وانا يوم وليد بباب الشيخ اضرب عروق وبيض. قعد تعال شوفه، تعال قرب لي إياها، قرب لي إياها، شوفه. بسم الله، وياها عنبة، بس شوف، شوف العنبه بس باوع. قرب جراج حج جبير. باب الشيخ. باب الشيخ. قابيل حسينية الاحمدي، هاي حسينية مال الاحمدي.